هذه واحدة من الطرق اللي أسوي بيها الكبسة. جبت عصا طبل، حطيته بالجدرية، حمرته كلش زين، ضفت عليه ثوم مهروس، بعدين ضفت عليه بصل وفلفل أخضر حلو وفلفل حار أو الهالبينيو. ممكن كنت أحط جزر إذا عندي، بس ما كان عندي. بعدين حطيت بهارات دجاج وحطيت بهارات السبعة وحطيت ال onion powder وحطيت علبة معجون صغيرة وقلبتهم، حمستهم سوا. بعدين حطيت ملعقة من ال pepper paste، hot pepper paste. بعدين حطيت المي وخليته يفور، حطيت ورق غار وهيل، وبعدين حطيت التمن اللي منقعته فوقه وخليته ينشف المي، بعدين صبيته. طلع كلش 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 طيب وسهل وسريع، وأكيد الكل.